السلام عليكم. اليوم راه نهار الحد، ودابا غادي نعطيكم واحد ال cours شوية صعيب، donc خصكم تسمحوا لي لا ما حيت غادي نستعمل شي كلمات ديال الفرنساويه، ما عندي كي ندير باش نفسر لكم هاد ال concept هذا، ولكن مهم بزاف. يمكن عمري ما قريته لا في يوتيوب لا في les conférences ديالي، عمري ما قريت هذا. علاش؟ حيت ماشي ساهل باش يفهموه الناس، ولكن انا وعدتكم باش نقريكم كلشي داكشي اللي خاصكم باش ان شاء الله تنجحوا مزيان في هذا الميدان وتفهموا مزيان، وانت نتوما بدا تلقاو شي حوايج اللي ما طاحوا على حتى شي واحد. غادي نهضر لكم هذا الفيديو على شنو هي la moyenne mobile، علاش تتصلاح، وشني شنو هي la meilleure احسن moyenne mobile كاينه. حيت كاينه هادي SMA، تتلقاوهم في NinjaTrader، تتلقاو وحده مكتوبة SMA. هاد SMA ça veut dire simple moving average، c'est-à-dire la moyenne mobile simple. ومن بعد عندك EMA، هي exponential moving average. زعما هاد la moyenne mobile غادي نديروها، غادي نحط لكم وحده SMA باش تفهموا. تنجي لهنا indicateur، تنجي ل SMA، ها هي دي، تندير لها 209، وغادي ندير لها واحد la couleur هكا، نديرو هكا très bien. ها هي هادي باش انا كنت هكا، هادي كنت نقرا بها هي باش نسهل على الناس ونوريهم. ولكن الا كنتو غادي دابا بدا ديروا داكشي، ديروا الخدمة professionnelle، خصني نوريكم شنو هي احسن moyenne mobile. شنو هي هادي؟ هادي تيعيطوا la moyenne mobile. علاش؟ حيت تتحسب على هاد الشمعة، هادي سدات هنا، وهادي سدات هنا، وهادي سدات هنا، وهادي سدات في الثمن، وهادي سدات في الثمن، تتبقى راجع واحد 20 ولا 30 ولا 50. هادي تعيطوا لها la période، زعما شحال ديال الشمعات ترجع اللور وتدير لهم la moyenne ديالهم باش يعطيك واحد الثمن متوسط. donc كاين اللي تيستعمل la moyenne على 10 على 10 ديال الشمعات، كاين اللي تيدير 20، كاين تيدير 30، كاين تيدير 100، 200، كل واحد اش تيدير. هنا خصني نقول لكم بان نعطيكم واحد l'information اللي ما certainement ما عارفيناش. ها les algorithmes de trading، داك les robots عندهم واحد la période اللي تيتكلوا عليها بزاف، اللي تيمشيو يقلبوا شنو الناس يديروا، هي 30 périodes، 30 ديال الشمعات تيمشيو تيحسبوا كل 30 شمعة، حيت تزيد فوق ما تزيد شمعة وحده تيزولوا الاخرى وتيزيدوا هذيك اللي عاد جات، وهما ماشيين هكا. داكشي علاش تعيطوا la moyenne mobile، حيت هذيك la moyenne كل شمعة تتزيد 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 تزيد بشمعه. ولكن انا هنا خطفت شتيو 209، حيت 11 ضربه على 19. انا تنستعمل بزاف 11 ضربه في 19 هي 209، وتنستعمل 19. donc عندي جوج ديال les moyennes mobiles تنستعملو، ولكن هادو من بعد، خلي دابا ماشي دابا غادي نهضر لكم على هادشي. دابا حنا ها هي دي، هادي simple moving average. غادي نشوفو، غادي بغيت نشوف شنو هي la meilleure باش تخدمو، حيت ماشي زهر هادشي، كلشي حساب. هادي exponential moving average، زعما exponential محدك تتقرب للثمن، وداك الشمعة اللي تتقرب للثمن عندها واحد القيمة، محدك بعدتي على الثمن وهي تضيع في القيمة ديالها. donc غادي نديروها، ها هي دي، indicateur EMA، ها هي دي EMA، غادي نديروها حتى هي. 209. OK، وغادي نديرو لها هكا. OK، هي هادي هي تتقرب شوية للتشتي، تتقرب هي شوية للثمن اكثر من هاد ال simple، voilà. وكاينه هادي WMA اللي هي تعيطوا لها weighted moving average. كاينين شي وحدين اللي تيستعملوها، خاصكم تعرفوها، لا بد خاصكم تعرفوا هادشي. L'indicateur غادي نمشيو نقلبوا عليها، WMA هي هادي. غادي نبدلو لها la couleur ديالها باش تبان لكم. نديرو لها هاد ال couleur هادي. نديروها شوية خضراء، هي هادي. ولكن ما بدلتش، جات قريبه بزاف حيت ما بدلتش، درت 14، خصني ندير 209. Donc هي هادي. وهاد الثلاثة بهم هانتوما شتي واحد ال marché تيهرب، هما تيبقاو بعاد، وحنا بغينا نقلبوا على احسن moyenne mobile اللي غادي يمكننا نقربوا لل marché. Donc كاينه وحده اللي كنت ندير بها الدروس ديالي، ال VWAP، حيت ال VWAP فيه moyenne mobile وفيه ال volume. Donc غادي نقدو نديروه حتى هو indicateur، ونديروه حتى هو بالخياط VWAP. ها هو هذا هنا بالخياط VWAP، وهذا بلا ما تديروا له 209 تيكون قريب، حيت ما درتلوش 209، درت له 209 غادي يكون حتى هو بعيد. Donc وما بقيتش انا نستعملو حيت طويلة القصة، بلا ما نقولها طويلة l'histoire، نقولها لكم شي نهار بشي فيديو واحد اخر نفسر لكم les avantages les inconvénients ديال ال VWAP. واخا خدمت فيه بزاف، هانتوما تتشوفوا خدمت فيه بزاف وعنده دا، ولكن انا بغيت نعطيكم واحد الدرس اللي غادي تسهل عليكم باش تقدروا ديروا ال trading مزيان باش ديروا الفلوس ان شاء الله. Donc هانتوما شتيو هاد اربعة هادو، وبقى هذا هو اللي انا تنقترح عليكم. هذا غادي نزولو هاد ال VWAP وغادي نديرو HMA. علاش HMA؟ حيت واحد السيد سميتو الان هول، هذا الان هول دار واحد la moyenne mobile très intelligente mathématiquement، très performante، وعجبتني، تتعجبني بزاف. وكاينين شي professionnels اللي تستعملوها حيت هي تتزول الصداع وتتقرب لل marché وتتقول بزاف الحوايج اللي مهمين، وحيت غادي تولفوها غادي تبقاو دائما تستعملوها. OK، donc انا غادي نديرها لكم دابا، هي HMA، تتلقاوها في les indicateurs. بزاف الناس فيكم ما عمرهم ما طاحوا تحاس عليهم، ما تعرفوش كاع HMA، ما مكتوباش كاع على شنو كاين هنا تدير. وهنا غادي نديروها، هي غادي نديروها هادي نديروها بالبيض، voilà هي هادي. هانتوما شتيو دابا هادي كيفاش تتجي لاصقه مع الثمن، ومن بعد شوفوا مزيان شنو تيجرى. Alors غادي نزول هادو، غادي مبقاوش نحتاجوهم. بغيت نقول لكم la différence باش تفهموا. دابا ما تصدوش راسكم هادوك مع ال SMA EMA وداكشي كله، ما عندكم ما ديروا به. عشان ديروا تجيو لهنا غادي تمحيو هذا في راسكم، تمحيو هذا من الدماغ ديالكم، وتا هذا وتا هذا، صافي. هذا هو اللي يبقى في دماغكم، la moyenne mobile ديال هاد السيد سميتو الان هيل، c'est un trader و un expert ديال les marchés، ودار واحد la vidéo على هاد هذا، وان شاء الله نقدر نصيفط لكم la vidéo ولا نوريها لكم. نديرها لكم في la description، كاين راه تلقاوها facilement، قلبتيو عليها في يوتيوب تلقاوها. راه نشوفوا كيفاش ال marché. هاد la moyenne هادي غادي نستعملو la moyenne ديال HMA، غادي نديروها وغادي نزيدو la moyenne وحده اخرى ديال HMA، ولكن ماشي في 209، غادي نديرو 19 19. وهنا غادي نبدلو la couleur وغادي نديرو زرق. Voilà، هاد الزرق ما تيبانش مزيان، سمحوا لي، غادي نبدلو، غادي ندير نشوفو هذا. لا، voilà، OK، مزيان هكا تيبان. سمحوا لي، ماشي 19، ماشي 19، 2 في 19، 2 fois 19، سمحوا لي، 38. Voilà، هادي دابا 10 دقائق وانا تنهضر معكم، مازال ما شفتوني فين ما تتشوفني تنوجد، ولكن مازال ما فهمتوش شنو بغيت نوصلكم. ولكن حتى غادي تفهموا، راه غادي تفهموا بان صافي عندكم واحد ال bagage باش تقدروا ان شاء الله تفهموا كيما كان السوق ديال ال crypto-monnaie، ال forex، les actions، كيما كانوا هاد les outils اللي غادي نعطيكم في هاد الدروس غادي يعجبوكم بزاف، حيت دابا انا عطيتكم ال volume وعطيتكم فتيله. شتي السمية عاد جات، الفتيله ديال الشمعه، عقلتي؟ هذه هي الفتيله، هذه فتيله، هذه فتيله. صافي، انا لقيت السميه، عقلوا عليها، فتيله ديال الشمعه. وانا la méthode ديالي مركزه على الفتيله، حيت الفتيله هي اللي تتهضر معنا وتتقول لنا شكون يربح، شكون اللي تيدفع. Donc حيت بغيتكم ال volume وبغيتكم ال couloir وبغيتكم، دابا غادي نقول لكم les moyennes mobiles، هاد الجوج دائما يكونوا في ال chart ديالكم دائما، كي بحال هكا تيكونوا هما، تيكونوا ال volume وتبدا تقدوا. دابا وغادي نوريكم اخر حاجة صعيبة اللي عمري ما قريت، ولكن اللي تنستعمل دائما واللي تنحتاج باش نعرف شنو ندير. الحقيقة غادي نعطيكم la méthode بالخياط complet، ولكن بعد انتوما اللي تهزو راسكم. صافي، انا غادي نعطيكم داكشي اللي في يديا وغادي نمشي نتكلف باش هاد la méthode نديرها بالفرنساويه وب l'anglais ونبيعها في الخارج. هي هادي ال système تا نعطيكم نتوما ال système وتبداو تخدموا وديروا les salles de marché وداكشي، عاد ديك الساعة نتكلف انا ب l'étranger. وكي جيتكم زوينه. Donc غادي تشوف واحد الحاجة مهمه، هي دابا حيت شتيو هكا، غادي نرجع لواحد هنا، غادي نرجع هنا. هادي السكر، le sucre. Donc كيفاش غادي ندير، كيفاش نستعمل هاد les moyennes اللي انا تنقرا لكم دابا؟ اولا غادي تشوفوا بان حيت هاد الصغيرة هادي ديال 38، هادي 38، علاش تنستعمل 19 دائما؟ في الدروس ديالي، حيت لقيت بان 19 وهو واحد ال cycle اللي تيخدم في les marchés financiers. هو في الحقيقة حتى واحد ما تيستعمل 19 في السوق المالي في العالم، انا بوحدي اللي تنستعملو. وبزاف الناس يقولوا بان الا كنتي غادي دير واحد la moyenne mobile، خص بزاف الناس يستعملوها باش يكون هذاك la moyenne mobile يكون واحد الموعد ولا معاد، en tout cas un rendez-vous، ياك. ولكن واخا داكشي، واخا انا بوحدي في داك ال rendez-vous مع 19 ضربه بجوج و 19 ضربه ب 11 باش تندير هاد 209 209 و 38. ولكن لقيت بان هاد 19 كاينه في السوق المالي، وكاين الاسواق كلهم تيحترموا واحد ال cycle ديال 19. انا زعما personnellement شخصيا عزيزه عليا 19، حيت كاينه واحد السبب اللي ما باغيش نقولو باش الناس اللي يشوفوني في النظر ما يقولوش هذا شوية احمق. donc la raison علاش انا تنستعمل 19 ديالي ما نحتاجش نقولها، راه كاينين شي وحدين عارفينها وخليها في راسهم بلا ما نقولها للناس. Donc اول شيء غادي تشوفوا وحديهم مزيان معايا وغادي يعجبكم هادشي، حيت تكون la moyenne هادي الصغيرة هادي الزرقاء هادي، حيت تكون ماشي هكا دايرة presque horizontale، عرفوا بان راه حنا راه كاينين في واحد ال couloir، راه تيبان هذيك الساعة راه تيبان لك هذا ال couloir اللي كنت تنقرا لكم، هذا راه تيبان، هذا دابا couloir بان. Donc هي تشوفوها دايرة تدير هكا، عرفوا بان راه غادي يجي تهريسه ديال داك ال couloir. Donc حيت تجي التهريسه، ها هي دي هرست هذيك la moyenne بيضاء هنا هرستها، وكاين ال volume وكاين ال croisement هنا. Donc طلعنا. Donc هاد التهريسه ديال هاد ال couloir ها هي بانت مزيان دابا بهاد les deux moyennes mobiles. عندك هنا ال croisement وطلعنا très bien، شرينا. ولكن حنا قرينا في les vidéos قبل ال marché حيت يهرس باش يطلع تعاود يرجع، يعاود يرجع، تيرجع باش يشوف كيفاش يبومبي باش يطلع مزيان. وها هي la moyenne mobile، ها هي عاوتاني دارت لنا هذيك القضية ديال، ها هي بدات ترجع plate هكا، بدات ترجع horizontale، ها هي شتيوا. Donc غادي نعاود نديرو هكا ونديرو هكا ونجيو هنا ونديرو هكا. وهنا اش تنشوفو بان هاد النوبة ها هي تهرسات هادي، وها هي تعوجات. هاد ال moving average، هاد la moyenne mobile ديال هاد السيد اول، دائما خصكم تحضيو حيت تتعوج، حيت تتعوج اما لتحت اما الفوق، هذاك هو اللي مهم. اما ال marché يهرسا وهبط لتحت لتحت ماشي بحال الاخرين، يقد يهرس الفوق لتحت وغادي يبقى دائم طالع. اللي مهم هي حيت تتعوج، alors حضي راسك باش تخرج. هاد الدرس هذا انا عارفه صعيب، غنقولها لكم، قلت لكم من الاول، ولكن عطوني خاطركم عافاكم، حيت بشوية بشوية غادي تفهموا ان شاء الله الرحمن الرحيم. نجرب نفسر لكم شي حاجة اللي انتم شفتوها ماشي صعيبة ماشي ساهل باش نفسرها. دابا حيت تشوفوا هاد la moyenne هادي، حيت تبدا دير هكا وهي الفوق هاد البيضة، تمعني بان راه تنوجدوا واحد ال signal باش غادي نطلعوا، حيت حنا déjà فوق البيضة. حتى نكونوا فوق البيضة ça veut dire ال marché راه باغي يشري، راه تنقلب على واحد ال signal باش نشري. ها هي تهرست هادي، حنا مشينا. donc هانتوما شتيو دابا هنا شنو جرى هنا. هنا الا كنتي عاقلين عندنا واحد ال couloir، هنا عندنا واحد ال couloir، شتيو هنا هذا. هذا couloir اللي كنت وريتكم وتهرس هنا، وحيت تهرس وهذا ال croisement حتى هو كاين وكاينه هادي. donc هنا تتعاونكم هاد les deux moyennes mobiles اللي عندنا، تيقولوا لنا السوق طاح عليهم بجوج. alors هنا تيكون signal مهم باش تبيع، حيت عندك ثلاثة الحوايج، عندك التهريسه ديال ال couloir، عندك تهريسه ديال البيضاء اللي مهمة، وعندك تهريسه ديال الزرقاء، و surtout عندك ال volume. حيت هنا عندك التهريسه ال marché جا هرس، ولكن شوفوا مزيان هنا حيت هرس ما كاينش ال volume بزاف. donc واخا هرس باش زعما نبيعو ما كاينش شي حاجة اللي غادي تشجعني باش نبيع. donc ما نساين. ومن بعد شفت بان ال marché رجع، ها هي رجعات وطلعت هكا. ما دقتش نرسم بالضبط في les graphiques كلهم وداكشي، ولكن ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي ترينيو بهاد الجوج. غادي نمشيو ونشوفو par exemple هادوك les marchés اللي كنا درنا. غادي نديرو واحد القضية. جيت لهنا غادي ندير هنا ال template وغادي ندير save as باش نديرها في هذوك الاخرين. par exemple هنا نديرو load وندير لهم load وندير défaut باش يجيني هادشي. donc عقلتيو البارح كنا درنا على الذهب، على الدولار، كنا درنا هذا ال couloir هذا وقلنا غادي يكسيرا هنا ومشى السوق مشى. شوفوا مزيان دابا كيفاش هاد البلاصة هادي عطانا ال signal ديال نشريو قبل ما يهرسو هذا. شوفوا مزيان هنا علاش، حيت ال marché هرس هنا رجع وبومبا على هاد البيضة هادي. مهم بزاف حيت تتهرسو البيضة وتترجعو وتتبومبيو عليها تتسمى pullback. donc حنا بنا دابا ال pullback، pullback بنا حيت كاينه هاد البلاصة هادي. سمعوا واحد القضية مهمة عقلوا عليها وقيدوها، حيت la moyenne الصغيرة هادي تتجي تتقرب البيضة باش تهرسها وما تتهرساش. alors حيت تتقرب عليها باش تهرسها وما تتهرساش تيكون هذا اشارة على بان ال marché غادي يرجع بالجهد. كي بحال دابا هنا ال marché جا باش يهرس ما قدش يهرس، alors طلع بالجهد. donc هنا ال marché رجع هكا تهرس هنا، رجع باش يهرس ما هرسش. هنا شتيوا هذا pullback ديال الثمن رجع هنا. donc حنا غادي نشوفوا هادشي، غادي نشوفوا هادشي في les autres marchés. غنشوفوا الذهب. load تندير انا défaut. alors ها هما دو دابا هنا هاديك دايرة كي plate، ها هي دي مستفين هما بجوج حيت يكونوا هكا ça veut dire راه ما كاين يدار ملاصقين، ولكن حيت يتحلوا هي تحلوا هكا غتكون un signal مع هاد le volume اللي شفنا البارح ال marché تحل. حيت يكونوا هكا ملاصقين قراب ما ديروا والو، تيتهرس هذا. السوق تتهرس le couloir عاد تدخلوا، وخصو ما تدخلوا تي هاد la différence هادو تبدا ترجع بهم la différence. هنا يمكن لك تدخل شتي، اما هكا بلاش، لكن هنا يمكن لكم تدخلوا. احنا عندنا البيتكوين بلاش، هذا ما كاينش. احنا غادي نشوفوا هذا اللي شفنا البارح، غادي نشوفوا هذا اللي درنا البارح. template load، غادي ندير défaut هكذاك. حنا دابا شنو شفنا؟ شفنا بان حيت ال marché جا وهرس هنا، شنو قلت لكم؟ قلت لكم حيت يهرس وتيرجع وتيبيع، بغي يعاود يهرس هاد ال jaune هذا، هاد الصفر تيبغي يعاود يهرس وما تيقدش، وعندك ال volume هنا وعندنا داك ال signal ديال البارح هنا. هنا ها نتوما شفتوا بان دابا هاد ال moyennes mobiles تيجيو تيكدو لك، تيأكدو علينا باش نشريو، ولكن عطاونا هنا البيع، هنا عطانا بيع magnifique. شتيوه هنا تعطونا نشريو وهنا تقول لك بيع، ومن بعد شوفوا كيفاش تبعد بعد هذا من هذا، حيت تشوفوه تيبعد هكا تقدروا تشجعوا باش تبيعوا. Voilà donc هاد la vidéo هادي تنديرها لكم باش ندير لكم واحد، شوفوا واش ندير لكم le blé، هاد le blé حيت le blé زوين. شوفوا على الله واش انا راه ما وجدت حتى شي حاجة، انا تنحط لكم داكشي بحال دابا تندير trading غير باش نشوفوا كيفاش باش تفهموا ال système. ها انتم هاي وعلاش انا تنبغي هاد les indicateurs هادو، ان شاء الله تولفوهم وتفهموهم باش تبداو تدخلوا، غادي تدخلوا كمحترف. ها انتم عقلتوا البارح على le blé، قلنا هادي signal ايه هز شاكوش واجي بيع le blé هادي تربح الفلوس، ولكن ها هو اللي تنقول لكم، ها هو هرس هنا وجا باش يهرس عاوتاني البيضة، ولكن ما قدش يهرسها. Donc حيت يجي تنطالع باش يهرس وما تيهرش، alors تيكسيري لي، ها هو دابا من بعد تيكسيري الفوق، وهادي راه مهمة بزاف. Donc باش نسالي هاد la vidéo ديال la moyenne mobile، عطيتكم déjà قلت لكم la moyenne mobile بلا ما تصدعوا راسكم les moyennes mobiles كيما كان، لا غادي تقلبوا حتى في TradingView راه كاينه Hull moving average موجودة. Donc غادي تستعملوها وغادي تقراو نتوما في les vidéos، راه كاينين بزاف les vidéos تيفسروا علاش، هي بزاف الناس ما تيستعملوهاش حيت ما تعرفوهاش. 99% ديال ال traders تيديروا اما l'exponential moving average اما simple moving average، ولكن هادي احسن منهم كلهم. Donc هادي تستعملوا اول، ومن بعد فصلت لكم بان les moyennes mobiles تيحترموا 19 le cycle ديال 19. Donc نتوما غادي عندكم الوقت دابا نهار الحد، ياك ما كاين كره كاين صياده، كنا في الدار، donc عندكم الخدمة، غادي تديروا la moyenne mobile ديال 209 وديروا لا واحد la couleur بيضاء، وديروا واحد la moyenne mobile وحده اخرى ديال 38 هي 2 fois 19 صافي. وغادي تبقاو تشوفوا. انا عطيتكم les idées de base. اولا خاصكم دائما تتبعوا la blanche، هاد البيضة هادي ما خاصكم تشوفوا اش تدير هاد البيضة. الا كانت عندكم بيضة وكان هذا داير هكا تدخلوا تتبيعوا، راه عندكم probabilité مزيانه. ولكن الاساس ديال هادشي كله هو ال volume. انا دابا ال volume هو باش بديت دابا هادشي اللي عطيتكم ديال moving average ديال ال moyenne mobile، هي باش تاكدوا عليكم بان راه عندك الحق. تبيع ولا عندك الحق تشري. Donc حنا غادي نديرو هذا. اجي نشوف هذا 19، هو غادي ندير هذا 38. يلا هذا اخر عقلتيو على هذا البارح، عقلتيو عليه هذا ZN le bon du Trésor américain. لا كنتيو عقلتيو، كنت قلت لكم هذا وقلت لكم بان ها هي l'accélération جات et cetera. Bon ولكن اللي مزيان هنا هي في هاد البلاصة هادي قبل ما نهرسو هاد ال couloir، قبل ما نهرسو ال couloir عندنا هادي جات وعطانا les moyennes mobiles، عطاونا واحد ال signal باش نشريو. ها هي دي هنا هرسنا هذا بالجهد، وهذه مهمة، هرسناه قبل ما يكون ال volume. سمحوا لي باش نوريها لكم، هذا راه ما عندهاش حتى ثمن. شوفوا مزيان عافاكم، شوفوا مزيان. هذاك الشيء علاش تنبغي انا بغيت نقرا لكم هاد Hull moving average، حيت تتقد توريكم des signaux قبل les moyennes mobiles كلهم اللي كاينين في العالم. هي الاولى تتوريكم شنو غادي يجرى. شوفوا مزيان، انا غادي ناخذ دابا هاد cross hair هذا باش تكون عندي هذا باش تنجيبها لاصقه. Donc تنجي هكا وتنشوف شنو كاين هنا. هادي هاد la bougie هادي هرسات الزرق وهرسات الابيض ودارت واحد ال volume، واحد prix كبير، واحد الشمعة كبيرة. ولكن قبل ما يجي ال volume سبقات. Donc مهمة بزاف هادي، راه 15 دقيقة قبل ما يكون عندنا ال signal بان راه فاقوا في ال volume. Les moyennes mobiles قال لك attention وجد راسك، راه في الصباح هذا مازال ما شربتي اتاي عاد فقتي، ولكن راه تتعطيك l'information. Donc انا تنقترح عليكم باش ديروا هاد les moyennes mobiles وديروهم على الاسواق اللي نتوما بغيتيو باش ترينيو البيتكوين ولا اللي بغيتيو، وغادي تشوفوا بان هاد الجوج هادو ان شاء الله غادي يعاونوكم باش ديروا ال trading. هاد la vidéo هادي كانت شوية صعيبة باش نفسر لكم، ولكن ما عندي كي ندير، ما فهمتش كيفاش نقد نقرا لكم هاد l'importance. هاد الشيء مهم باش تفهموا، حيت les moyennes mobiles راه ماشي simplement تعطيك ال signal ولا شي حاجة. الحقيقة ال moyennes mobiles تيخليوكش دير شي حاجة، تخليوكش تدخل فواحد الاتجاه اللي ماشي مزيان. انا ما تندخل حتى ال moyennes mobiles تيقولوا لي دخل، وتيكون ال volume معايا تيقول لي راه يمكن لك تدخل. وغادي تلاحظوا بان les moyennes mobiles تيعطيوكم ال signal قبل ما يتهرس ال couloir، وتعطيكم ال signal قبل ما يكون volume بعد النوبات، كي بحال هاد la situation هادي. وهاد القضية راه ما عندها حتى ثمن. Donc voilà، وان شاء الله غادي ندوزو ال vidéo prochaine ان شاء الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم.